اللهم صل وسلم وبارك عليك يا حبيبي يا رسول الله. وحشتوني جدا من الفيديو اللي فات. حبيت أشارككم النهاردة عمايل الكبدة بتاعة الفراخ، طريقة جميلة جدا تفتح النفس زي ما انتوا شايفين. كبدة بالبطاطس والبصل والفلفل الألوان، حاجة كده وهم. اعمليها بقى في الفينو أو اعمليها في العيش البلدي زي ما تحبي. شايفين شكلها بجد يستاهل انك تجربيها. ما تنسيش بقى لو عجبك الفيديو تدعميني بالشير وباللايك. الله، يلا بينا ندخل على الفيديو. معايا نص كيلو تقريبا من الكبدة، ودي القلوب اللي احنا كنا منضفينها، نقعينها طبعا في الملح ونقعينها في الليمون كويس ومتصفية اهو. هنبتدي بقى نجهز حباية من البطاطس، قشرناها وهنبتدي بقى نقطعها. هنقطعها مكعبات صغيرة بالشكل اللي انتوا شايفينه. تمام. ومعايا كمان حباية من البصل، هقطعها برضو جوانح كده صغننة. طريقة جميلة جدا وطعمها ملهوش حل، بجد تستاهل ان انت تجربيها. تمام. شوية فلفل الوان بقى لزوم الدلع. حلة بقى على النار زي ما انتوا شايفين، هنحط فيها شوية من الورق اللوري وشوية من الكوبيبة الصيني وتقريبا معلقة من الخل. طبعا مهمين جدا عشان ما تحسيش بأي زفارة في الكبد. تغلي وهبتدي انزل بالكبدة بتاعتي. احنا هنديها غلوة واحدة بس على النار وهنشيلها على طول. تمام كده. اخر حاجة نحطها القلوب، وبعدين هنحط شوية من الملح. تغلي غلوة وهنبتدي بقى نشيلها. صفيها كويس جدا ونسيبها بقى تبرد عشان نقدر نقطعها. تمام. طاسة بقى برضو على البوتاجاز، ونحط برضو فيها شوية كده حلوين من الزيت. هنبتدي بقى دلوقتي ننزل بالبطاطس اللي احنا قطعناها. هنشوحها كويس ونديها اللون الذهبي الجميل وبعدين نطلعها. تمام. طبعا الكبدة معايا هنا خلاص بردت تمام ومتماسكة جدا. هبتدي بقى اقطعها زي ما انتوا شايفين كده شرايح. احنا طبعا لما ادينا الكبدة غلوة كده على النار قدرنا نتحكم في التقطيع، وفي نفس الوقت مش هيكون فيها اي ريحة زفارة. متماسكة جدا وعارفة اقطعها زي ما انتوا شايفين اهو. القلوب بتاعتك برضو تكوني منضفاها كويس جدا وفتحاها عشان ما تديكيش اي زفارة في الكبدة بالشكل اللي احنا شايفينه دلوقتي. نكمل تقطيع. تمام. في نفس الزيت اللي احنا قالينا فيه البطاطس، نزلنا بقى بشوية البصل اللي احنا قطعناهم، وهنقعد بقى نشوح فيهم كده لحد ما يدونا برضو لون ذهبي كده حلو. هنزل بقى عليهم بشوية من الملح، وربع معلقة من السكر. هتخلي البصل اللي معانا ده يتكرمل ويبقى لونه جميل جدا. قلبي بقى كويس. تمام. هنبتدي بقى دلوقتي ننزل بشوية من الثوم، يعني تقريبا كده 5 فصوص من الثوم. طبعا الكبدة روحها الثوم، يعني كل ما نحط كده
شوية حلوين اهو، انا حطيتهم كلهم تمام. هخليهم بقى ايه يتكرملوا شوية بالشكل ده، وبعدين هبتدي انزل بالكبد بتاعتي متماسكة وجميلة ومفيهاش اي ريحة زفارة خالص. زي ما قلتلك في المية ما تنسيش تحطي الورق اللوري وتحطي الكوبيبة الصيني وشوية الخل، هيفرقوا معاكي جدا في الكبدة وفي اي زفارة ممكن تكوني بتعملي اي حاجة تستخدمي الورق اللوري والكوبيبة الصيني في اي حاجة بتعمليها، مش هتلاقي اي ريحة زفارة نهائي. حطينا بقى هنا شوية من الكزبرة، وهنحط شوية من الفلفل الاسود وشوية كمان من البابريكا، ونكمل بقى تشويح في الكبدة اهو. انا هشوحها كويس جدا تمام. بعد ما شوحنا الكبدة واخدت اللون الجميل ده، هبتدي بقى انزل بالفلفل الالوان، هكمل تشويح فيها لحد ما الفلفل يدبل كده شوية تمام. اخر حاجة بقى هنزل بيها هي البطاطس اللي احنا حمرناها في الاول، وهكمل برضو تشويح في الكبدة. مش عايزة اقول لكم بقى ريحتها عاملة ازاي، والله بجد تستاهل ان انت تجربيها، سهلة وبسيطة ومش مكلفة خالص اهو. انا كده خلاص الطبق بتاعي جاهز زي ما انتوا شايفين، البطاطس مستوية طبعا، كبدة ملهاش حل، ريحتها جميلة جدا اهو. طريقة تستاهل ان انت تجربيها اهو. الله، زي ما شفتوا معايا النهاردة ده كان الفيديو بتاعي، اتمنى يكون عجبكم، ويا ريت لو عجبك الفيديو ما تنسيش دعمك ليا بالشير وباللايك. شكرا ليكم ولمتابعتكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بحبكم في الله.